ارضك، دخيل ارضك خبيني، شو بيك خبيني. ابو فشخه؟ شو بيك؟ مين لاحقك؟ ما في حدا وراك. شو عم تحكي انت؟ شو عم كذب عليك؟ طارق لحقني، اذا بتريدي اعملي لي خدمة وخبيني. يا ابو فشخه يا حبيبي ما في حدا وراك، شو كيف لاحقك طارق؟ ماشي؟ ماشي يا ريت ماشي. على الموتوسيكل؟ يا ريت على الموتوسيكل. كيف لاحقك لكان؟ لحقني على الحرف، كل ما احكي كلمة قدامه بيقول لي هيدي شو قصتك فيها وهيدي شو بتعني من خلالها، قرفت حياتي. شو عم تحكي انت؟